بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أناجيك يا موجود في كل مكان، لعلك تسمع ندائي، فقد عزم جرمي وقل حيائي. مولاي يا مولاي أي الأهوال أتذكر وأيها أنسى، ولو لم يكن إلا الموت لكفى. كيف وما بعد الموت أعزم وأدهى. مولاي يا مولاي حتى متى وإلى متى أقول لك العتبى، مرة بعد أخرى، ثم لا تجد عندي صدقا ولا وفاء. فيا غوثاه ثم وغوثاه بك يا الله من هوى قد غلبني، ومن عدو قد استكلب علي، ومن دنيا قد تزينت لي، ومن نفس أمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. مولاي يا مولاي إن كنت رحمت مثلي فارحمني، وإن كنت قبلت مثلي فاقبلني، يا قابل سحرتي اقبلني، يا من لم أزل أتعرف منه الحسنى، يا من يغذبني بالنعم صباحا ومساء. ارحمني يوم آتيك فردا شاخصا إليك بصري، مقلدا عملي قد تبرأ جميع الخلق مني، نعم وأبي وأمي، ومن كان له كدي وصعي. فإن لم ترحمني فمن يرحمني، ومن يونس في القبر وحشتي، ومن ينطق لساني إذا خلوت بعملي، وسألتني عما أنت أعلم به مني. فإن قلت نعم فأين المهراب من عدلك، وإن قلت لم أفعل قلت ألم أكن الشاهد عليك، فعفوك يا مولاي قبل سرابيل القطران، عفوك عفوك يا مولاي قبل جهنم والنيران، عفوك عفوك يا مولاي قبل أن تغل الأيدي إلى الأعناق، يا أرحم الراحمين وخير الغافرين. صل على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد.